هذا وحشي من قالت له هند اريدك واحد من ثلاثة تقتل حتى قلبي يرتاح، يو محمد يو حمزة يو علي. قالها حمزة. قالت ليش اختاريت حمزة؟ قالها محمد ما اقدر له، اصحابه يحفون بي، ما القي فرصة اضربه بيها. قالت له علي؟ قالها علي اذا قاتل يرى الذي خلفه مثل اللي امامه، فمنين ما ادور له يلوحني قبل ما الوحه. علي بن ابي طالب حذر، ما يخلي واحد من وراي غدر علي، بس بالصلاة غدر علي بن ابي طالب، لان علي بن ابي طالب كان منقطع عن ربه ومستجير بربه. علي بن ابي طالب، علي بن ابي طالب كان يطلعون السهم من رجله بالصلاة ما يدري بيهم، ولو ما الصلاة علي بن ابي طالب من يوصل له؟ قالها علي بن ابي طالب يرى الذي خلفه مثل ما يشوف اللي امامه، ما اقدر له، يضربني قبل لا اضربه. قالت لك يا حمزة قاصر؟ قالها لا مو قاصر حمزة، حمزة بطل مقدام، ولكن حمزة من يدخل ساحة المعركة يغضب، وإذا غضب حمزة بعد ما يشوف اللي أمامه، يخبطهم بسيفه من دون أن يراهم، اللي يصير أمامه ياخذه ما يبقيه. ولغضب حمزة بالحروب أسد حمزة، ولغضب حمزة بالحرب بعد ما يشوف من يدخل معركة، ما يشوف منو قدامه، اللي قدامه يروح نقطة راس سطر، يخبطهم بسيفه، فأنا أستغل هذا الشيء وأقتله، وقتله. فعلي بن أبي طالب يقول لهم أقاتلكم مثل ما قاتلتكم قبل، تعرفوني أنا منو.